السلام عليكم. دونك هذا هو الفيديو الثالث في الكتروستاتيك. كنا خدمنا ديجا درت لكم جوج فيديوهات، مازال نخدموا البارتي الاولى غنكملوها ان شاء الله دابا. دونك كنا قلنا الا كانت لا شارج كي ا بوزيتيف قلنا الاش لو شون الكتروستاتيك سو ديفيرج ياك، ولا كانت لا شارج كي ا نيجاتيف غيكون لو شون الكتروستاتيك سو كونفيرج. دونك هادشي ديجا شرحنا داك النهار. دونك هنا عندك اسيدي مشكل فيه كاين مشكل هنا عطيتك غير دو شارج 3 شارج. مشكل الا كان عندك نومبر دو شارج تنفير بلس لانفيني. Donc si le nombre de charges tend vers plus l'infini, le calcul sera très difficile. On doit introduire une autre distribution qui s'appelle distribution continue. يعني في الفيديو الاول والثاني كنا تنخدموا بواحد ديستريبيسيون سميتها ديستريبيسيون ديسكريت ولا ديسكونتيني، يعني تيعطيك نومبر دو شارج فيني، تعطيك 3 4 5 6 7 كاع فهمتيني. ولا كل ما كان نومبر دو شارج اش très important، يعني كل ما كان نومبر دو شارج ياك تنفير بلس لانفيني اولي لو كالكول صعيب بزاف. دونك غنحتاجو واحد ديستريبيسيون جديده تتسمى ديستريبيسيون اش كونتيني. دونك امتى نديرو ديستريبيسيون ديسكري؟ الا كان عطينا نومبر دو شارج اش فيني يعني محدد 4 5 6 شارج بحال هكا ياك، ولا كما درنا في الفيديو الاول الثاني كنت نعطيكم 3 شارج 4 شارج عادي. اما دابا الا كان نومبر دو شارج طونفير بلس لانفيني ياك، خاصنا نقلبوا على طريقه جديده ياك اللي غتسهل علينا الحساب وتكون افيكاس. دونك اش درنا؟ جبنا اون نوتر ديستريبيسيون اش كي سابي ديستريبيسيون كونتيني. وبالنسبه لديستريبيسيون كونتيني عندك 3 تيب، يا اما تكون ديستريبيسيون دو شارج لينيك، يا اما تكون ديستريبيسيون دو شارج سيرفاسيك، يا اما تكون ديستريبيسيون دو شارج فوليميك. واضح؟ دونك امتى نخدمو بلينيك سيرفاسيك فوليميك؟ على حساب الدومين كي داير. يقدر يعطيك في الامتحان دومين ان دي يعطيك اون لين ياك ولا اون لين تنخدمو بديستريبيسيون دو شارج لينيك، سوا يعطيك اون سيرفاس ياك ولا تنخدمو بديستريبيسيون دو شارج سيرفاسيك، سوا نخدمو باش ان فوليوم يعني شي حاجه بلان من الداخل، سفير بلان مثلا سيلندر بلان تنخدمو بديستريبيسيون فوليميك. دونك شنقولو؟ سوا اون لين شارجي افيك اون دونسيتي دو شارج لينيك لامدا. دونك شنو تسمى لامدا هادي؟ تتسمى دونسيتي دو شارج لينيك. شنو هي لينيتي ديالها؟ هي الكولوم بار متر، صافي ولا لا؟ لامدا تتسمى دونسيتي دو شارج لينيك اش لونيتي ديالها كولوم بار متر. وهاد لامدا سي اون غروندور الجبريك سوا اش اتر بوزيتيف ولا نيجاتيف، يعني بجوجهم ماشي مشكل. انا خديت لك باغ اكزومبل لامدا بوزيتيف. لاحظ شوف هاد لانين ا بي، شوف هاد لانين ا بي كي داير لانين ا بي مشارجيه كامله مشارجيه بوزيتيف، متفقين ولا؟ اش غناخدو واحد الاليمون منه. دونك الا بغينا نخدمو ديستريبيسيون كونتيني متنخدموش على لانين كامله، لا تناخدو واحد اش بتيت اليمون منه ياك، لا لونغور ديالو هو دي ال، لا لونغور اليمونتير ديالو هو دي ال، ولا شارج اليمونتير ديالو هي دي كيو. كيفاش؟ دابا هاد لا لين هادي، هاد لا لين ا بي راه مشارجيه كامله بكيو توتال. ها كيو توتال شتي ولا لا؟ حنا شنو هو لوبجيكتيف ديالنا؟ هو اش اون فا ديتيرميني لا شارج توتال. صعيب عليا نحسب كيو توتال، لا اش غنمشي ندير؟ غناخد واحد الاليمون صغير من هذاك ا بي ياك، غنديرو لا شارج ديالو هي دي كيو، لا لونغور ديالو هي دي ال. واش خاصنا نجبدو لامدا؟ دونك شنو هي لامدا؟ هي دي دو كيو على دي دو ال. شنو هي دي دو كيو؟ هي لا شارج اليمونتير. وشنو هي دي دو ال؟ هي لا لونغور اليمونتير. وشنو هي لامدا؟ هي لا دونسيتي دو شارج لينيك. شنو هي لونيتي ديالها؟ كولوم بار متر. وخدينا انا باغ اكزومبل لامدا كي دايره بوزيتيف، خدينا باغ اكزومبل لامدا كي دايره بوزيتيف. دونك حنا بغينا لا دي كيو، حنا بغينا كيو توتال. دونك لا كانت لامدا هي دي كيو على دي، دونك شنو هي دي كيو؟ هي لامدا فوا دي ال. هاهي شنو هي دي كيو؟ هي لامدا فوا دي ال. حنا بغينا كيو توتال غندخلو لانتيغرال على دي كيو. لاحظ هنا درت انتيغرال دي، يعني لانتيغرال دون لو دومين. وهنا من هنا شحال درت من انتيغرال؟ غير انتيغرال واحد، حيت لينيك فاش تكون عندك ديستريبيسيون لينيك نخدمو بلانتيغرال واحد صافي. دونك شنو هي كيو توتال؟ هو l'intégral ديال لامدا فوا دي دو ال. Si la distribution unique est uniforme
فاش تسمع لا ديستريبيسيون لينيك اي يونيفورم خاص تعرف بان لامدا راه كونستانت. دونك لا كانت لامدا كونستانت لامدا غتخرج من الانتيغرال. وشنو هو شنو غتخرج من الانتيغرال وشنو هو الانتيغرال ديال دي دو ال راه هي ال لا لونغور ديال ديال الفيل ا بي ولا ديال لا لين ا بي. دونك امتى نخدموا بهاد ديستريبيسيون لينيك لا كانت ديستريبيسيون اش ولا كان لو دومين ان دي يعني لا كان لو دومين عندك اون لين صافي اون لين سوا تكون ريكتيلين سوا تكون سيركولير ماشي مشكل متفقين ولا لا. دونك بالنسبه ديستريبيسيون دو شارج سيرفاسيك نفس الخدمه غادي نعاودوها سوا اون سيرفاس شارجي افيك اون دونسيتي دو شارج سيرفاسيك سيغما بوزيتيف. لاحظ هاد سيغما تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف كما قلت لك. شنو هي سيغما؟ هي دي دو كيو سور دي دو اس. شنو هي دي دو كيو؟ هي لا شارج اليمونتير. شنو هي السيغما؟ هي لا دونسيتي دو شارج سيرفاسيك لونيتي ديالها كولون بار متر او كاري. وشنو هي دي دو اس؟ هي لا سيرفاس اليمونتير. فاش نكونوا خدامين بالسيرفاسيك تناخذوا واحد السيرفاس صغيره فاش نكونوا خدامين بلينيك تناخذوا واحد اش اليمون دو لونغور صغيور. لا شارج توتال بورتي بار لا سيرفاس اس اي كي توتال. شنو هي كي توتال؟ هي لانتيغرال ديال دي كيو دون لو دومين دي. لاحظ تندير لانتيغرال واحد ودي يعني دون لو دومين باقي ما حدش لو دومين انا فين خدام ولكن من هنا بحال تندير من لانتيغرال تندير دوز انتيغرال. لاحظ هنا درت انتيغرال واحد حيت لينيك هنا نديرو دوز انتيغرال حيت سيرفاسيك. ولا كانت لا ديستريبيسيون سيرفاسيك يونيفورم سيغما عاوتاني غتخرج من لانتيغرال غتولي كي توتال هي سيغما فوا اس. وشنو هي اس؟ راه هي لا سيرفاس اش توتال ديال لي سيستيم اللي عندي ديال الدومين. دونك بالنسبه troisième type de distribution de charge volumique. Donc عندك volumique soit un volume chargé avec une densité de charge volumique ρ positive. راه قلت لك هاد ρ وهاد سيغما وهاد لامدا قادروا يكونوا بوزيتيف قادروا يكونوا نيجاتيف سو سون دي فالور الجبريك. نفس الخدمه غنعاودها. دونك غناخذوا واحد الاليمون دو فوليم صغيور على شكل كيوب لو فوليم ديالو هو دي دو في. شنو هي غ؟ هي دي دو كيو على دي دو في. دي دو كيو هي لا شارج اليمونتير دي دو في هو لو فوليم élémentaire rho il y a la densité de charge volumique coulomb par mètre au cube. La charge totale portée par le volume V. لاحظ que total هو l'intégral شو لاحظ l'intégral dans le domaine ولكن إلا بغيت نعوض دي دو كيوب rho دي دو في خاص يكونوا 3 intégral. لاحظ هنا 3 intégral هنا 2 intégral وهنا 1 intégral. Si la distribution volumique et uniforme ρ égale à constante donc Q total هي ρ fois V. donc V هو le volume ديال الدومين كامل. donc عندك 3 types ديال les distributions كاينين اش distribution لينيك سيرفاسيك فوليميك. دونك امتى نخدموا بلينيك؟ الا كان عندك اش اون لين سواء تكون ريكتيلين سواء تكون سيركولير. امتى نخدموا دو شارج سيرفاسيك؟ الا كان عندك مثلا ان ديسك مثلا باغ اكزومبل. امتى نخدموا ديستريبيسيون دو شارج فوليميك؟ الا كان عطاك اون سفير مثلا بلين ولا ان سيلندر بلين فهمتيني ولا لا شي حاجه عامره مشارجيه من الداخل. واضح؟ هنا مشارجيه غير من لا سيرفاس فقط. دونك هذه اول حاجه خصك تكون عارفها. يقول لا عندك 3 تيب ديال لي ديستريبيسيون كونتيني ياك. وامتى تنلجؤوا ديستريبيسيون كونتيني؟ لا كان نومبر دو شارج تنفير بلس لانفيني يعني لا كان نومبر دو شارج تنفير بلس لانفيني لا ديستريبيسيون الاولى ياك ديسكريت ما تبقاش نافعه ياك ولا دونك ايليميتي. دونك خصنا نقلبوا على اون اوتر ميثود جديده اللي تسمى ديستريبيسيون كونتيني. وبالنسبه للديستريبيسيون كونتيني فيها 3 تيب ديال لي ديستريبيسيون سواء تكون لينيك سواء سيرفاسيك سواء اش فوليميك. دونك نكملوا. دونك كما قلت لك خاصنا نحسبوا دونك لاحظ معايا مزيان خاصنا نحسبوا هذا لو فيكتور شون الكتروستاتيك. دونك لا كان ديستريبيسيون كما درنا في الفيديو الاول والثاني لا كان ديستريبيسيون ديسكريت تنخدموا بلا سوم كما قلت لك لا سوم 1 sur 4 بي ابسيلون 0 لا سوم ديال كيو اي على ار اي او كاري او من اي تال او. دونك هذه واضحه راجعوا الفيديو الاول والثاني. بالنسبه لا ديستريبيسيون ديسكريت donc dans le cas où la distribution est continue le vecteur champ électrostatique est déterminé par la distribution de charge linéaire HE يقول لا HE 1 sur 4 pi epsilon 0 l'intégrale واحد lambda d de L R au carré U min H L O. لا كانت H distribution de charge surfacique E راه هي هذه
سيغما دي دو اس دوز انتغرال. لا كان ديستريبيسيون دو شارج فوليميك تنديرو 3 انتغرال. دونك هاد العلاقات خاصهم يكونوا محفوظين بالنسبه لي 3 تيب ديال فيكتور دو شون الكتروستاتيك دون لا ديستريبيسيون اش اي كونتينيو. غنديرو التمارين يبان لكم داكشي راه ساهل وعادي، ولكن الكور هو المهم. خاصك اول حاجه تكون فاهم الكور مزيان. دونك انا غادي نركز على الكور هو الاول. دونك غابيل، غنحتاج واحد الغابيل مهم بزاف ياك، هو اكسبريمي لو فيكتور ديبلاسمون اليمونتير دي دو ام. هاد دي دو ام هذا ياك ولا لا، هاد دي دو ام هذا خاصك تعرف كيفاش تجبدو. لا كنتي خدام في لي 3 تيب ديال لي كوردوني، سواء تكون خدام كوردوني كارتيزيان ولا كوردوني اش سيلندريك ولا كوردوني اش سفيريك. دونك صناديه مزيان. اول حاجه الا بغيتي تجبد الدي او ام، هاد الدي او ام الا بغيتي تجبدو انا ما نجينيش نحفظو لك. دونك انا درت واحد المجهود ياك ولا لا باش نفهمك كيفاش تجبد دي او ام. واش راه ما عندك ما دير بيه مثلا في ليكزام، ولكن خاصك تعرف كيفاش تجبد دي او ام. اي حاجه خاصك تكون عارفه كيفاش جات. دونك كيفاش غنجبدو هاد الدي او ام هذا، هاد الدي او ام كيفاش غنجبدوه بالنسبه لتخوا تيب ديال لي كوردوني. اول حاجه الا بغينا نجبدو الدي او ام كوردوني كارتيزيان راه ساهله. شنو هما لي كوردوني كارتيزيان؟ هي اكس ايكغيك زد. دونك معروف هادشي قرينا في اس 1. دونك شنو هما لي كوردوني كارتيزيان؟ هما اكس و ايكغيك و زد. دونك لو فيكتور دو بوزيسيون اليمونتير سيكري سو لا فورم سويفون. ياك ولا sur la forme suivante, s'écrit sur la forme suivante. متفقين؟ دونك شنو هي دي او ام في كوردوني اش كارتيزيان؟ سهله، هي دي اكس اي بلس دي ايكغيك جي بلس دي زد كا. متفقين ولا لا؟ دونك هادو هما ليكسبريسيون ديال لو فيكتور دو ديبلاسمون اليمونتير دو ديبلاسمون اليمونتير دون لي كوردوني كارتيزيان ياك. خاصك تعرف كيفاش تجبد دي دو اس. هاد دي دو اس و دي دو في. ملي تجبد هاد دي دو اس و دي دو في تجبدهم من دي او ام. اش قلت لك انا هاد دي او ام مهمه. دونك راك تخدم في لو بلون اي جي، راك تخدم في البلون اي جي. شنو هي دي دو اس؟ هي دي اكس دي ايكغيك. لاحظ راك تخدم في البلون اي جي. شكون اللي مضروب في اي؟ هو دي اكس. شكون اللي مضروب في جي؟ هو دي ايكغيك. اضربهم بعضياتهم، دي اكس فوا دي ايكغيك راه هي دي دو اس. لكننا خدامين في البلون اي كا ياك ولا؟ لكننا خدامين في البلون اي كا. متفقين؟ شكون اللي مضروب في اي؟ هو دي دو اكس. شكون اللي مضروب في كا؟ هو دي دو زد. دونك شنو هي دي دو اس؟ هي دي دو اكس دي دو زد. لكننا خدامين في البلون جي كا. شنو هي دي دو اس؟ هي دي ايكغيك دي زد، نفس الخدمه. لكن خدامين في البلون جي كا. شكون اللي مضروب في جي؟ هو دي ايكغيك. وشكون اللي مضروب في كا؟ هو دي زد. دونك شنو هي دي دو اس؟ هي دي ايكغيك دي زد. عندك 3 تيب ديال ليكسبريسيون ديال دي اس على حساب البلون فين خدام انت. يعني الا كنت خدام في البلون اي جي دي اس راه هي دي اكس دي ايكغيك. الا كنت خدام في البلون اي كا دي اس هي دي اكس دي زد. الا كنت خدام في البلون جي كا دي اس هي دي ايكغيك اش دي زد. والدي دو في راه عندك اكسبريسيون وحده هي دي اكس دي ايكغيك دي زد. تشوف هادشي اللي مضروب في اي وهادشي اللي مضروب في جي وهادشي اللي مضروب في كا تضربوا بعضياتهم. دونك تعطيك هي دي اكس دي ايكغيك اش دي زد. دونك بالنسبه للكوردوني سيلندريك الشيء قرينا، كنا ديجا قريناه ياك ولا لا في اس 1. دونك شنو هما لي كوردوني سيلندريك؟ هما لي كوردوني سيلندريك. دونك هذا غوبير سي تا غوبير اوتونورمي ديريكت. دونك هذا اي وهذا جي وهذا كا. لاحظ خدينا واحد بوان ام هنا. شنو هي لا ديستونس؟ لاحظ هاد بوان بي، هاد بي شنو هي هاد بي؟ راه هي لا بروجيكسيون ديال ام سور لا باز اكس ايكغيك. يعني هي الاسقاط ديال ام على من؟ على هاد المستوى اكس ايكغيك. لاحظ الشيء قرينا في اس 1 بلا نبقاو نشرحو فيه. دونك شنو هي لا ديستونس من او حتى لبي؟ هي غو. هاهي. شنو هو المنظم ديال او بي؟ هو غو. شنو هو المنظم ديال بي ام؟ هو زد. صافي ولا لا؟ شنو هي الزاويه فيه؟ لاحظ فيه هي الزاويه ما بين اي وما بين اش اورو. دونك هذا هو لو فيكتور يونيتير اورو، هذا هو لو فيكتور يونيتير او في. دونك هادشي قرينا ديجا قرينا في اس 1. وشنو هي فيه؟ هي لونغل ما بين اي اش و اورو. متفقين ولا لا؟ دونك كيفاش غنجبدو عاوتاني؟ اش دي او ام؟ لا بغيتي تجبد دي او ام ياك ولا لا خاصك تجبد لا فيتيس. اول حاجه شنو او ام في كوردوني كارتيزي سيلندريك؟ او ام في كوردوني سيلندريك راه هي غو او غو بلس زد كا. هذه معروفه هذه. دونك شنو هي او ام في كوردوني
سيلندريك هي غو اورو بلس زد كا. دونك حنا شنو هي لا فيتيس؟ حيت بغينا نجبدو دي او ان تنجبدوها من لا فيتيس. شنو هي لا فيتيس؟ راه هي الديريفي ديال او ان سور دي تي بارابور ار زيرو ياك. يلا ديريفي لي هذا. شنو هو الديريفي ديال غو اورو؟ لاحظ شنو هو الديريفي ديال غو اورو؟ هو دي غو على دي تي هو الديريفي ديال الاول في الثاني زائد الاول في الديريفي ديال الثاني. دونك شنو هو الاول؟ هو غو، ها انت هو دي غو على دي تي فوا اورو زائد غو الديريفي ديال اورو على دي تي بارابور ار زيرو. يعني الديريفي ديال يو فوا في هو يو بريم في زائد يو في بريم زائد زد كا. شنو هو الديريفي ديال زد فوا كا؟ هو الديريفي ديال زد اش فوا كا زائد زد في الديريفي ديال كا. والديريفي ديال كا راه تيساوي فيكتور نيل. علاش؟ حيت كا راه كاين في ار زيرو، يعني الديريفي ديالو تيساوي فيكتور نيل. لاحظ معايا مزيان، دي غو على دي تي ها هي حطيناها، اورو ها هي حطيتها زائد غو. شنو هي دي اورو على دي تي بارابور ار زيرو؟ قال شي في اس ان هو دي في على دي تي فوا او في. شنو هو الديريفي ديال اورو؟ هو في بوان او في. شنو هو الديريفي ديال اورو؟ هو في بوان او في. وشنو هي في بوان؟ ماشي هي دي في على دي تي، راه هي دي في على دي تي زائد دي زد على دي تي سبيفون كا. دونك هادي ضربنا عليها مشات. لاحظ مشات دي تي مع دي تي مع دي تي مع دي تي ياك، اختزلنا بدي تي ياك. واش بقات دي او ام ها هي، دي او ام ها هي شتي تتساوي دي غو اورو مشات دي تي زائد غو دي في او في مشات دي تي ها هي زائد دي زد كا مشات دي تي. يعني لاحظ من خلال اش دابخي ليكسبريسيون ديال لا فيتيس نجبدو دي او ام. دونك لقينا دي او ام في كوردوني اش سيلندريك. نفس الخدمه غادي نديروها. دونك بالنسبه لدي اس عندك 3 زيكسبريسيون ديال على حساب البلون. راك تخدم في البلون اورو او في. شكون اللي مضرب في اورو؟ هي دي غو. شكون مضرب في او في؟ هي غو دي في. ضربهم بعضياتهم اش تعطيني دي اس؟ هي غو دي غو دي في. هي غو دي غو دي في. دونك الا كنا خدامين في البلون اورو او في دي اس هي غو دي غو دي في. الا كنا خدامين في البلون اورو كا اورو كا شنو هي دي دو اس؟ شكون اللي مضرب في اورو؟ هي دي غو. شكون اللي مضرب في كا؟ هو دي زد. دونك شنو هو دي غو فوا دي زد؟ هي دي اس في البلون اورو او كا. هاهي شتي دي غو دي زد. لكن خدامين في البلون او في كا. لكن خدامين في البلون او في كا. شنو هي دي دو اس؟ هي غو دي في دي زد. كيفاش؟ شكون اللي مضرب هنا في او في؟ ها هي اللي مضرب في او في هي غو دي في. شكون اللي مضرب في كا؟ ها هي دي زد. دونك ضرب لي هذا في هذا. دونك ضرب هذا في هذا راه هي دي اس. لكن خدامين في البلون اورو اوكا اوكا. دونك عندك 3 تيب ديال لي زيكسبريسيون بالنسبه لدي اس. شنو هي دي في؟ دي في ساهله، تنشوف هذا اللي مضرب في اورو وهذا اللي مضرب في او في وهذا اللي مضرب في دي زد تنضربهم في بعضياتهم كاملين. دونك هي غو دي في دي زد. دونك هذا هو لو فوليوم اش اليمونتير. دونك جبدنا حد الان ياك دي او ام. لكن خدامين في ليكسبريسيون، لكن خدامين في السيستيم ديال لي كوردوني كارتيزيان ولا في كوردوني سيلندريك. لكن خدامين في كوردوني اش كارتيزيان. شنو هي دي او ام؟ هي دي اكس اي بلس دي اكغيك جي بلس دي زد كا. هاد دي اس ياك ولا لا؟ هاد دي في. لكن خدامين في البلون اش ولا في لا باز اش سيلندريك. هاد دي او ام هي دي غو او. باش تحفظهم انا وريتهم لك منين جاو ياك ولا لا ديمونستراسيون ديالهم. دونك عندك 3 تيب ديال دي اس. دونك دي اس هي يا اما تكون غو دي في لكن خدامين في البلون اورو في، يا اما تساوي دي غو دي زد لكن خدامين في البلون اورو او كا، يا اما تساوي غو دي في دي زد لكن خدامين في او في او كا. وشنو هي دي دو في؟ عندك اون سول اكسبريسيون هي غو دي في دي زد.